مساء الخير يا جماعة. أنا طالعة النهاردة عشان أدي شوية تيبس إزاي نقلل وزننا بطرق بسيطة جدا، بعيدة خالص عن البروجرام اللي الناس فاكرة إنه هو ده يعني فطار غدا عشاء. فشوية تيبس صغننة بتساعدنا إن احنا وزننا يقل من 7 ل 10% من الوزن بتاعنا بالسيمبل تريكس. اول حاجه محتاجين ان احنا نعملها ان احنا نبص على نسبه اوميجا 3 في الجسم. اوميجا 3 دي اللي بتساعد ان هي تقلل الالتهابات اللي في الجسم. ساعات بتبقى المشكله ان الخلايا الدهنيه ملتهبه فما بتستجيبش لاي حميه غذائيه او اي دايت، فاحنا بنشتغل ان احنا نقلل الالتهابات بتاع الخلايا الدهنيه. بنعمل كده ازاي؟ باي ذا واي، النسب اللي المفروض تكون لاوميجا 3 في الجسم من 4 ل 10 لاوميجا 6. معظم الناس اللي عملنا عليها العمل التحاليل لقيناها من 1 ل 40، فدفنتلي بنبقى محتاجين لاوميجا 3. لو هنشتريها سبلمنت من السوق نخلي بالنا ان هي ما يكونش معاها اوميجا 6 واوميجا 9، اوميجا 3 بس. النسبة الآمنة يوميا نقدر ناخدها هي 1000 يونت يوميا، up to 1000. بناخدها ازاي؟ بناخدها في وسط الأكل علشان نساعد على امتصاصها، علشان هي فات soluble. طيب الناس اللي معانا بنقول لهم ازاي يقدروا ياخدوا اوميجا 3 ناتشرالي، ما يشتروهاش نو سبلمنت، ياخدوها من الاكل او يصنعوها ازاي في البيت. فنمبر 1 لازم نشوف نسبة اوميجا 3 في الجسم وناخد اوميجا 3. نمبر 2 لازم نشوف فيتامين د، نسبة فيتامين د في جسمنا ازاي ونظبطه، لان فيتامين د بيساعد على عملية الحرق في الجسم. النسبة اللي نقدر ناخدها برضو من فيتامين د يوميا وما تأذيش الكلى ويقدر الجسم يتعامل معاها 10,000 يونت يوميا، او نقدر ناخد 50,000 اسبوعيا. لو هنحدد مثلا عندنا السبلمنت اللي هي 50 يونت، فنحدد يوم في الاسبوع، يوم الجمعة الصبح ناخد مثلا فيتامين د. احنا اتكلمنا قبل كده ان احنا ما بنحط الفيتامينات الناقصه دي لازم نشتغل نشوف هي ليه ناقصه. احنا بنشتغل على الروت كوز، فاحنا اتكلمنا على الحلقه دي خلاص، مفيش داعي ان انا اعيد نفسي تاني. بنشتغل ليه الجسم مش بيصنعها من نفسها، ليه بتنقص في الجسم، وبنسبلمنت بنحط النسبه اللي ناقصه في الجسم. طيب اوميجا 3 فيتامين د. في كمان فيتامين لازم نحافظ على نسبته في الجسم اللي هو فيتامين سي. فيتامين سي ده فيتامين الشباب والجمال، لانه بيحافظ كمان على نضارة والتئام الجلد، وان الجلد يرجع لطبيعته تاني، ما يكونش فيه حبوب ولا بقع. وبيساعد الكبد انه يعمل ديتوكسنج لكل السموم اللي بيتعرض ليها، بدل ما يحطها في بواكي او يعمل مخزون ليها في الكتل الدهنيه البيضاء. مش هكرر نفسي، احنا اتكلمنا عليها في الفيديو اللي فات. دول 3 حاجات لازم يكونوا موجودين في الجسم. في حاجة كمان مهمة جدا، شكل المعدة عامل ازاي؟ هل المعدة مستعدة ان هي تعمل هضم وحرق كويس وتمثيل غذائي وما بتركمش الاكل؟ البكتيريا اللي جواها بكتيريا صالحة ولا لا؟ محتاجة لاين، محتاجة تبطين ولا لا؟ يعني شكل المعدة في التمثيل الغذائي والحرق وحركة المعدة والأمعاء شكلها ايه؟ فبنضيف الخمار الطبيعية، بنعمل تبطين للمعدة. كل ده بيساعد انه الاكل يتم ما يتراكمش ويتم تمثيله بسرعة ويتم حرقه وما نكونش كتل دهنية بيضاء في جسمنا. طيب في نقطة كمان مهمة، ان انا اظبط مواعيد نومي ومواعيد صحياني. طب ليه بقى دي مهمة؟ لان ربنا خلق كل اجهزة الجسم مع الكون والطبيعة بتعمل في وقت واحد. ربنا خلق الشمس
بتنور لنا الدنيا من الساعه 5 الصبح، وتبتدي الدنيا تضلم ويطلع لنا سهرايه كده القمر تنور لنا واحنا نايمين. يعني معنى كده ان احنا نصحى الصبح مع الشمس وننام اول ما الشمس تنام. طيب كمان الحرق في جسمنا بيشتغل في المواعيد دي. الغده الدرقيه اللي مسؤوليه مباشره عن الحرق هي بتشتغل من 5 الصبح مع الشمس لغايه الساعه 7 مساء، برضو مع الشمس لما الشمس بتنام. تخيل بقى انت كده عندك موظف، انت عندك موظف وهو بيجي لك كل يوم الساعه 5 وانت بتصحي من النوم الساعه 12 واحده، تبتدي تديله مهام يعملها ويشتغل فيها. هيعمل ايه؟ هيديكي نص القدره الانتاجيه بتاعته. فاحنا عايزين نشغله مظبوط، فمحتاجه ان اول ما يجي الصبح اديله المهام اللي هو المفروض يشتغل فيها. يعني انا بحب الصبح بدري اخد حاجه تشغل الغده الدرقيه. الناس اللي بتصحى تصلي الفجر بحبها تاخد حاجه الصبح بدري مع صلاه الفجر، او يعني على قد ما نقدر 6 7 الصبح نشرب ميه فتره فيها معلقه عسل، معاها عصره ليمون، او معاها خل التفاح اللي احنا قلنا برضو اتكلمنا عليه في حلقه قبل كده ازاي ننقيه فعلا متخمر وننقيه اورجانيك ومظبوط. ده بالنسبه للغده الدرقيه ازاي تشتغل. كمان عايزه اكلمكم على هرمون مهم جدا جدا، هو هرمون الكورتيزول. هرمون الكورتيزول بالال مش بالان. الهرمون ده ربنا حطه في جسمنا لما بنتعصب ونتوتر، فهو بيتفرز في الجسم. بيعمل ايه؟ بياخد من ربع لتلت السعرات الحراريه والسكريات اللي في جسمنا، بيحرقها ويحطها طاقه في اللمس، ايدين ورجلين. ربنا عمل كده عشان لو شفنا اسد، لو شفنا حريق، لو شفنا اي موقف خطر، فبيدينا القوه تو فايت او اور تو ران، يعني تتعامل، تتخانق او تجري. لما بيعمل كده الكورتيزول وبيعلى، بيدي اشاره للجسم ان ده وقت خطر ولا ينفع احرق فيه، ما ينفعش افقد كميه الفاتس اللي موجوده، مفيش حرق، ما ينفعش اشيل بيبي، ما ينفعش احمل. عشان كده الستات اللي عايزه مش عارفه تحمل وعايزه تجيب بيبي بنقول لها هدي اعصابك شويه. والناس اللي عايزه تعمل دايت اكتر حاجه بنرجحها ان هي تعملها ان هي تلعب يوجا عشان تهدي اعصابها، عشان تهدي هرمون الكورتيزول. في حاجات كتيره كمان بتعلي الكورتيزول بسايد العصبيه. لو انا خدت كافيين كتير قوي. يعني ايه بقى خدت كافيين؟ يعني دكتور يعني 2 قهوه 3 قهوه؟ لا، انا جسمي متعود على كافيين قد ايه. النسبه المسموح بيها يوميا 150 وحده، يعني معلقتين بن تقريبا هقسمهم على فنجانين قهوه واتيفر. يعني لو انا متعوده مش بيعلي لي الهايبر، مش بكون متعصبه زياده، فدي نسبه مظبوطه. لو دي نسبه اكتر من اللي انا متعوده عليها فبقول لا، مش مفروض نعلي فتره ما بنخس، مش مفروض نعلي العصبيه، مش مفروض نعلي التوتر، مش مفروض نعلي الكافيين في الجسم. لازم نحافظ على نسبه الكورتيزول تبقى قليله. خليني اقول معلومه مهمه كده قبل ما انزل. على فكره القهوه فيري هيلثي، بتعمل ديتوكسينج. القهوه الطبيعيه اللي ربنا خلقها لنا، اقدر اخد فرنش كوفي شغال كويسه، اقدر اخد فلتر كوفي كويسه، اسبريسو، كابتشينو، كل ده قهوه ماشي ماشي تمام. ممنوع عليا بقى النسكافيه لانه مصنع، دي قشره القهوه بتبروسيس وبيتضاف عليها شويه حاجات فبقت مصنعه. الساشيتس، البواكي، كابتشينو 3 in 1 والحاجات دي كلها ما هياش بن اصلي، هي مصنعه، فديس مش هيلثي خالص. فانا بحب ماشي قهوه كل ما هو ناتشورال وربنا خلقه لنا هنجو فورت، ما عندناش اي مشكله. ناخد شويه تيبس كمان بسيطه بتخلينا ان احنا البورشن الاكل اللي بناكله يبقى قليل. نحافظ على كميه الميه اللي بنشربها يوميا. it depends وزننا كام فبنقدر نحسب الجسم محتاج قد ايه، بس في المتوسط يعني من 2.5 ل 3 لتر. ليه؟ لان الميه بتعمل على طول
غسيل للجسم، فبتساعد الكبد في حالة تنقية الجسم من السموم، فما بيضطرش الكبد يخزن السموم في خلايا دهنية بيضاء زي ما شرحت في الفيديو اللي فات، وانا مش هكرر نفسي تاني. يعني المية من 2.5 ل 3 لتر يوميا، ده حاجة بتساعدني اني اخس. لو انا هبتدي اكل، ما اتكلمتش هاكل ايه، بس يا ريت لو هشرب شويه ميه قبليها عشان تقلل البورشن الاكل اللي انا باكله. طيب لو انا بقى معزومه في حته ومضطره ان انا اكل اكل كتير قوي حلو ودسم، ما عنديش مشكله، هدوس في الاكل ده وهاكل الاكل الدسم ده يعني. بس هحاول انه لو اكلت بروتين عالي وفاتس عاليه فاقلل شويه من النشويات، او بلاش يكون معاها نشويات. لو اكلت نشويات برضو محشي كرومب وحاجات كده، اقلل شويه في البروتين. لو اضطريت اكل الاتنين مع بعض مفيش مشكله، بس بلاش احلي. لو اضطريت لكل ده، طب احاول اشرب بعديها مشروبات اللي بتساعد على الحرق زي القرفه والجنزبيل، جنزبيل فريش مش باودر، عشان جنزبيل فريش هو اللي بيكون فيه الزيوت بتاعته لسه موجوده، الباودر بيبقى الزيت اللي موجود اللي احنا محتاجينه بيكون اوريدي طار. في تركايه تانية كده ساعات بقولها برضو لماي كلاينتس اللي مش قادرين يكنترول كميه الاكل اللي بياكلوها. نربط على معدتنا حزام من جوه اللبس، حزام صغير كده، لانه بيقنن التمدد بتاع المعده، او يبقى زرار البنطلون اللي لابسينه مقفول، لان بيخلي المعده ما تتمددش. زي ما الرسول عليه الصلاه والسلام قال لنا اربطوا على بطونكم، فاحنا بنعمل دي بتخلينا ناكل، بتخلينا نحس ان احنا مش قادرين، المعده مش قادره تطلع لبره، فبنقول ستوب. كمان لو قمنا شويه جعانين، فاحنا تاكدوا ان بعديها بربع ساعه بنحس بالساتوريشن ونحس ان احنا خلاص شبعنا. طب نعمل ايه لو احنا بقى جعانين وفي الشارع ومش بلاند او مش عارفين ناكل ايه؟ انا شخصيا باخد معايا مكسرات، ببقى نقعها في ميه، مكسرات نيه، وحطاها معايا في بواط علبه كده ازاز، ما بحبش البلاستيك، وباخدها معايا ولازم يعني ما بحسش بالامان الا انا نازله معايا الميه بتاعتي، مكسرات والميه. فباكل بشرب ميه الاول، وباكل مكسرات بعد ما باكلها، ما بشربش ميه، وبقعد شويه بحس ان I'm full. لو في يوم نسيت اخدها معايا وفي الشارع هعمل ايه؟ ممكن بجيب فاكهه اللي مش بحتاج اغسلها، ممكن اقشرها زي اليوستفندي، احنا يعني هيبقى دلوقتي في موسم اليوستفندي او الاورنج، او ممكن بقى في سوبر ماركت مش بلاقي فيه حاجه ينفع اشتريها خالص فبجيب رايب. وبحب اجيب الرايب كمان اللي يعني مش 6 شهور ويبوظ، بخلي بالي انه يبوظ في مده قصيره، في انواع كتيره قوي في السوق. فده السناك اللي اشتغل او طول اليوم هبقى في الشارع اقدر اخده ويحسسني بالساتوريشن ويفيد جسمي كمان، يبقى بالبلس لجسمي، ويبقى فاين ماشي مع الحمية الغذائية بتاعتي، او ما يزودنيش في الوزن. احنا قلنا انه اجهزة جسمنا معظمها هتنام اول ما الشمس هتنزل، يعني من الساعة 7 ابتدي بقى اخلي بالي انه خلاص ما بقاش عندي غدة بتحرق، الغدة نامت، المفروض ان انا اهدي شوية نفسي واقلل شوية من الفاتس والكالوريز والحاجات اللي انا باكلها. if it happened وانا كلت حاجات برضو فيها فاتس وفيها كالوريز وبتاع، هنحاول ان احنا ناخد قرفة بالجنزبيل او الحاجات اللي بتساعد على الحرق، او رايب، او زبادي وعليه عصرة ليمون، ودي تكون اخر حاجة بختم بيها يومي. دي شوية تيبس صغننة بتساعدنا ان احنا نخس بدون ما نقول هنفطر ونتغدى ونتعشى، وبروجرام برينتد بديه لكل الناس، وبتساعد جدا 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 ان هي تقلل الوزن بشكل ناتشورال، وبتبقى one of our lifestyle. اتمنى ان اللايف ده يكون عجبكم، ولو عندكم اي استفسار او المعلومات كتيره وعايزين اي معلومه فيها ايضاح اكتر، ابعتوا لنا على البيج وهنبعت ونرد عليكم ان شاء الله. متشكره جدا، نشوفكم في لايف تاني، يلا باي باي.